بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. في إطار تفاعلنا مع مادة المصطلحات القانونية، سوف أعرض عليكم اليوم محور جديد وهو يتعلق بالقانون الجنائي. Chers étudiants, ravi de vous revoir de nouveau. J'expose aujourd'hui un nouveau chapitre relatif au droit pénal. Donc, le droit pénal, dit aussi le droit criminel, lorsqu'on parle droit pénal ou droit criminel, c'est deux synonymes. فهما مرادفين اثنين هما وجهان لعملة واحدة. Donc, au sens étroit, il peut être défini comme étant l'ensemble des règles juridiques pourvues d'une peine. إذن في معناه الضيق يمكن تعريف القانون الجنائي أنه كل القواعد القانونية المتعلقة بالعقاب، في حين التعريف الواسع يعكس مجموع التشريعات التي تنظم تطبيق العقاب. Donc, ici, on va garder deux sens, le sens restreint et le sens large. المعنى الضيق والمعنى الواسع. Aussi, le droit pénal est le droit d'infraction et celui de la réaction sociale qu'elle suscite. C'est un droit qui incrimine, qui sanctionne l'ensemble des comportements qui infectent l'ordre social et aux valeurs essentielles de la société. القانون الجنائي أيضا هو قانون الجريمة، متعلق بالجريمة، أي مجموعة القوانين التي تتعلق بردة فعل المجتمع اتجاه كل التصرفات التي تخل بالنظام العام. إذن فالقانون الجنائي قانون يجرم, il incrimine, يعاقب, il sanctionne l'ensemble des comportements, جميع التصرفات التي تضر سير النظام العام والتي تخل بالسلم الاجتماعي. Au-delà de la dimension nationale, le droit pénal dispose d'un cadre international et on parle du droit international pénal et la répression par les juridictions pénales internationales et des crimes définis par les textes internationaux. إذن بغض النظر عن البعد الوطني للقانون الجنائي، هناك بعد أيضا دولي وإطار دولي والذي يتمثل في تشريعات جنائية دولية والتي تسهر على تطبيق جميع مقتضياتها المؤسسات الدولية. ونتكلم هنا بطبيعة الحال عن القانون الدولي الجنائي والذي يجرم ويعاقب كل الجرائم التي الموثقة في نصوص دولية كجرائم الحرب وجرائم الإبادة. L'approche comparative des sciences juridiques qui étudie les systèmes juridiques des différents pays n'exclut pas le droit pénal. Le droit pénal comparé permet alors de confronter les systèmes répressifs des différents États et d'en tirer les conclusions. إذن المقارنة للعلوم القانونية تسهر على تأطير وتدريس الأنظمة القانونية لمختلف الدول، لذا لا يمكننا استبعاد هذه المقارنة للمادة الجنائية. فهناك القانون الجنائي المقارن، le droit pénal comparé, je redis le droit pénal comparé, القانون الجنائي المقارن. Ceci dit, le droit pénal est une discipline des sciences juridiques ayant pour objet la prévention et la répression des infractions et qui peuvent être divisées en trois branches.
خلاصة القول أن القانون الجنائي هو تلك الشعبة من القانون، من الدراسات والعلوم القانونية، الغاية منها والهدف من هذه الدراسة هي أولا الوقاية ثم زجر كل الجرائم. وهذه الوقاية وهذا الزجر يتمثل ويتمخض عنه 3 أقسام للقانون الجنائي. فنتكلم عن القانون الجنائي العام والقانون الجنائي الخاص والمسطرة الجنائية. فما معنى القانون الجنائي العام؟ Qu'est-ce que c'est que le droit pénal général? Le droit pénal général, il s'inspire de la théorie générale de l'infraction et il reflète l'ensemble des règles de droit ayant pour objet la détermination des règles communes aux infractions et aux peines et qui leur sont applicables. إذن القانون الجنائي العام هو منبثق عن النظرية العامة للجريمة، وهو يشكل مجموعة القواعد التي تهدف إلى وضع إطار عام للجريمة بالإضافة إلى الجزاءات التي توافق كل جريمة على حدة. وهذا ما نجده في القانون الجنائي المغربي من خلال الفصل 1 إلى حدود الفصل 163 من القانون الجنائي. إذن من الفصل 1 للفصل 163 كلها مبادئ عامة خاصة بالقانون الجنائي العام، والتي تؤطر فيه المبادئ والأسس للجريمة والمبادئ والأسس للعقاب. فيما يخص القانون الجنائي الخاص، القانون الجنائي الخاص هو ما يشير إليه المشرع المغربي من الفصل 163 إلى حدود الفصل 612، وذلك بدراسته دراسة دقيقة لكل جريمة على حدة، وذلك من خلال تحديد الركن القانوني للجريمة ليليمون ليغال، ليليمون ماتيريال الركن المادي، وليليمون مورال الركن المعنوي أو القصد الجنائي. إذن القانون الجنائي هو عبارة عن كتالوج لكل الجرائم التي يعرفها المجتمع، لذا فليس هو هو كتالوج منحصر، بحال محصور، ماشي بحال مثلا في المادة المدنية ما عندناش واحد اللائحة محصورة للجرائم في المادة المدنية. إذن c'est un catalogue d'infractions qui permet d'étudier les différentes catégories d'infractions et les disséquer en une à une. إذن جميع الجرائم التي تتعلق بالمساس لأمن الدولة، المساس الأشخاص أو المس بأموال الأشخاص إلى غير ذلك، كلها نجدها متضمنة في الفصول 163 إلى 612، وهذا ما نعبر عنه بالقانون الجنائي الخاص. في حين المسطرة الجنائية، ما فائدة إذا كانت هناك نظرية عامة للجريمة ونظرية عامة للعقاب، بالإضافة إلى أن المشرع وضع تحليل دقيق لبنية كل جريمة على حدة؟ ما الفائدة من القانون الجنائي إذا لم يكن هناك تفعيل وتطبيق لمقتضياته من خلال ماذا؟ من خلال المسطرة الجنائية. Donc le droit de la procédure pénale et le droit pénal de forme، قانون الشكل، في حين القانون الجنائي العام الخاص وقانون المضمون. Il permet la détermination des règles applicables à l'organisation, à la compétence des juridictions et au déroulement du procès, de l'enquête, de l'instruction jusqu'au jugement, y compris tous les voies de recours. إذن المسطرة الجنائية هي مجموعة القواعد التي تعكس أو تنظم صلاحيات المحاكم وكيفية سيرورة المحاكمات، بالإضافة إلى كيفية سيرورة أيضا البحث أو التحقيق إلى الحكم، بالإضافة إلى جميع طرق الطعن. إذن هذا كل ما يتعلق بهذه المقدمة الخفيفة التي خصناها للقانون الجنائي. إذن احنا بالنسبة لنا في هذا المحور هذا سوف نتناول
فصلين اثنين. الفصل الأول سوف نخصصه للجريمة، والفصل الثاني سوف نخصصه لماذا؟ للعقاب. إذا الفصل الأول سيروا معايا أولا كبيرة. الفصل الأول لانفراكسيون بالفرنسية الجريمة. إذا نحاولوا نحددوا نعرفوا نفهموا شنو هي هذه الجريمة هذه. L'incrimination est le fait d'ériger un comportement en un comportement criminel. C'est délit ou contravention. Alors que l'infraction est le comportement illicite du citoyen, une transgression des interdits prévus par la politique d'incrimination. إذن قبل أن نخوض غمار النظرية العامة للجريمة، وجب التذكير هنا إلى استخلاص مفهومين اثنين متكاملين، وهما مفهوم التجريم والجريمة. التجريم بالفرنسية l'incrimination، والجريمة l'infraction. l'incrimination أو التجريم، l'incrimination أو التجريم هو اعتبار كل تصرف على أساس أنه تصرف إجرامي، هذا هو التجريم. أما الجريمة فهي التصرف نفسه الذي بموجبه يتم الإخلال بالقاعدة القانونية، أي بصيغة أخرى يتم المساس بالأمن القومي. إذن بعد هذا التوضيح والتفريق بين التجريم والجريمة، يمكننا الآن أن نبحث عن تعريف عام للجريمة. إذن تعريف الجريمة سوف نستخلص أيضا تعريفين اثنين. أولا تعريف شامل وعام، وتعريف ضيق. إذن فيما يخص التعريف العام أو الشامل، فالجريمة هي كل مخالفة للنظام العام، هي كل إخلال، هي كل تصرف يتم بموجبه الإخلال بالنظام العام. Donc dans le sens général, l'infraction est tout à fait contraire à l'ordre public. Alors que dans le sens précis ou restreint, c'est la notion juridique qui prime. Ainsi, l'infraction est tout acte prévu par la loi pénale et sanctionné par elle. إذن في المعنى الضيق للجريمة، فالجريمة هي في مفهومها القانوني هي كل تصرف يفرض له القانون الجنائي عقابا. كل تصرف يفرض له القانون الجنائي عقاب. إذن هذا فيما يخص الشق النظري أو الفقهي للجريمة. لنرى كيف عرف المشرع المغربي الجريمة، وذلك أكيد من خلال الفصل 110 من القانون الجنائي المغربي. Donc, l'article 110 du Code pénal marocain, il définit l'infraction comme un acte ou une abstention contraire à la loi pénale et réprimée par elle. إذن ينص الفصل 110 من القانون الجنائي المغربي على أن الجريمة هي كل عمل أو امتناع مخالف للقانون الجنائي، وهذا العمل أو الامتناع هو معاقب عليه بمقتضى هذا القانون. إذن الجريمة هي كل عمل أو امتناع acte ou abstention مخالف للقانون contraire à la loi pénale et réprimé par elle ومعاقب عليه ماذا؟ على من يعود الضمير هنا على العمل أو الامتناع بمقتضاه. Le même code énonce dans son premier article que la loi pénale détermine, constitue en infraction les faits de l'homme qui, à raison du trouble social qu'il provoque, justifie l'application
à leur hauteur des peines de mesure de sûreté. إذن الفصل الأول من القانون الجنائي أيضا يتكلم عن كيفية تحديد هذه الجريمة، فيحدد التشريع الجنائي أفعال الإنسان التي يعدها جرائم بسبب ما تحدثه من اضطراب اجتماعي. هنا نتكلم عن المساس بالسلم الاجتماعي في الفصل الأول، ويوجب زجر مرتكبها بعقوبات أو تدابير وقائية. إذن في الفصل 110 تكلمنا عن تصرف، يعني فهو فعل أو امتناع، وهذا الفعل أو الامتناع هو معاقب عليه. في الفصل الأول من القانون الجنائي نتكلم عن هذا الفعل أو الامتناع، هو أنه كل تصرف للإنسان الذي بموجبه يحدث اضطرابا اجتماعيا داخل المجتمع، إذن يخل بالنظام الاجتماعي. D'ailleurs, il faut observer que le délit ne naît pas de violation de n'importe quelle règle juridique, mais uniquement de celle qui a été déterminée et sanctionnée par le législateur pénal. Car, comme le mentionne clairement la Constitution du 1er juillet 2011, dans son article 23, nul ne peut être arrêté ou puni dans les cas et les formes prévues que dans les cas et les formes prévues par la loi. بصيغة أخرى، فكل لا يمكننا أن نجرم أي تصرف إلا إذا كان هذا التصرف مخالف للقانون وبمقتضى نص قانوني. هنا نتكلم عن مبدأ الشرعية، لا يمكن التجريم ولا يمكن العقاب إلا بمقتضى نص قانوني. Ce qu'on a déjà appelé, on a déjà parlé de ça, le principe de l'égalité، مبدأ الشرعية. إذن وهذا ما يوافق مقتضيات الدستور، وخصوصا الفصل 23 من الدستور، حيث ينص هذا الفصل على أن لا يلقى القبض على أحد ولا يعتقل ولا يعاقب إلا في الأحوال وحسب الإجراءات المنصوص عليها. الله يجزيكم بخير. هنا كنأكد على هاد الجوج فصول، ردوا لهم البال، الفصل 23 من الدستور والفصل 110 من والفصل والفصل الأول من القانون الجنائي والفصل 23 أكيد من الدستور. إذن هنا من خلال هذا التقديم للتعريف ديال الجريمة وفق المنظومة القانونية المغربية، ارتكزنا على الفصل 110 من القانون الجنائي والفصل الأول من القانون الجنائي بالإضافة إلى الفصل 23 من الدستور. لنلتقي بكم إلى محور آخر أو فقرة أخرى، وهي ما الفرق بين الجرم الجنائي والجرم المدني. C'est quoi la différence entre un délit pénal et un délit civil؟ كاين الفرق بيناتهم؟ هل يوجد فرق؟ أكيد يوجد فرق، لكن قبل التعريف يجب أن أرحل بكم إلى القانون الفرنسي، حيث ينص إلى أن هناك معنى عام ومعنى خاص فيما يخص الجرم. Avant de définir le délit pénal et le délit civil, il est à rappeler qu'en droit français, le délit est un double sens. الجرم له معنيين، معنى عام ومعنى خاص. فيما يخص المعنى العام، le délit est une infraction, quelle que soit sa nature, peu importe sa gravité, ou encore tout fait par la loi. Vol, meurtre, escroquerie, qui est sanctionné par elle d'une peine pénale. C'est le fait c'est la théorie de l'infraction en général. إذن معنى الجريمة أو الجرم في معناه في وفق القانون الفرنسي أو الفقه الفرنسي بالخصوص في معناه في المعنى العام، أن الجريمة بغض النظر على طبيعة أو مدى خطورة الفعل هي كل تصرف إجرامي كيفما كانت هذه الطبيعة وكيفما كانت درجة الخطورة. مثالنا في ذلك السرقة، القتل، الضرب والجرح، الاحتيال إلى غير ذلك. فكل هذه التصرفات هي معاقب عليها وفق القانون، في حين المعنى الضيق للجرم
هو ذاك التصرف المتوسط الخطورة والذي بموجبه يعاقب الشخص عقوبة جنحية أي سوف تسلب له الحرية. هذا سلب الحرية يسمى بحبس بالإضافة إلى غرامة. Dans un sens restreint, le délit, c'est une infraction de gravité moyenne qui est punie d'une peine correctionnelle, c'est-à-dire une amende et un emprisonnement. Dans cette dernière acception, les délits s'opposent aux infractions les plus graves, qui sont les crimes, et les moins graves, qui sont les contraventions. إذا بهذه المقاربة اللي كتعكس المعنى الضيق للجريمة نستخلص أن الجنحة الجريمة الجرم هنا هو الجنحة يخالف جرائم أخرى وفق درجة الخطورة، فهو يخالف الجناية لأنها أكثر خطورة ويخالف المخالفة لأن المخالفة أقل خطورة من الجنحة. Voilà ce qui est tenu du terme délit et de sa double signification. وأشير إلى أيضا يجب التأكيد على هذا الفرق ما بين الجرم الجنائي والجرم المدني. إذن بعد طرح مفهوم الجرم في معناه الضيق ومعناه الواسع، يمكننا الآن أن ندرس الفرق بين الجرم المدني والجرم الجنائي. فحتى يتسنى لنا دراسة الفرق بين هذين الجرمين سوف نعتمد ثلاثة معايير ألا وهي الجزاء والاختصاص والتقادم. Donc, pour bien aborder la différence entre le délit pénal et le délit civil, on va se contenter de présenter 3 critères, à savoir la sanction, la compétence, la prescription. Je répète, premièrement, premier critère de distinction, la sanction, الجزاء. Deuxième critère, la compétence, الاختصاص. Troisième critère, ثالث معيار وهو la prescription, التقادم. إذن سوف نحاول نتطرق لكل معيار على حدة. إذن فيما يخص المعيار الأول للفرق بين ما هو جرم مدني وما هو جرم جنائي. La sanction. La sanction du délit pénal, c'est une peine, que ce soit prison ou d'amende, au profit de l'État. Alors que le délit civil rend simplement la victime créancière d'une indemnité. إذن الجزاء في الجريمة الجنائية هي عبارة عن عقوبة، وبالضبط حبس سلب الحرية أو غرامة مالية. إذن الحبس l'emprisonnement وهو يقارع الجزاء في الجريمة الجنائية وبالضبط في الجنحة، في حين أن الجرم المدني يتعلق فقط أن الشخص الذي ارتكب خطأ يصبح مدينا بالتعويض. إذن الفرق هنا بالنسبة للجزاء. إذن بالنسبة للجزاء في المادة الجنائية نتكلم عن ماذا؟ عن سلب الحرية، عن عقوبة أي حبس وغرامة، في حين الجزاء في الجرم المدني نتكلم فقط عن التعويض، لو ديدوماجمون، دوماج اي انتيغ. فيما يخص المعيار الثاني وهو الاختصاص، le délit pénal est de la compétence des tribunaux répressifs. Par contre, les délits civils relèvent de la compétence des tribunaux civils. سهل. الجرم الجنائي فيما يخص الاختصاص فهو من اختصاص المحاكم الزجلية، les tribunaux répressifs، المحاكم الزجلية. Par contre، في حين الجرم المدني فهو من اختصاص المحاكم المدنية. Quant à la prescription فيما يخص المعيار الثالث تتكلم عن التقادم. فالتقادم في المادة أو في المادة المدنية أو الجرم المادي هو ب5 سنوات منذ
وقوع ماذا؟ منذ وقوع وحدوث الضرر. بالإضافة إلى تقادم آخر وهو 20 سنة منذ وقت حدوث الضرر. إذن بالنسبة للمادة المدنية سوف الفصل 106 من ظاهرة الالتزامات والعقود نتكلم عن ماذا؟ نتكلم عن 5 سنوات منذ العلم بالضرر، و20 سنة منذ وقت حدوث الضرر. وهنا أحيلكم إلى الفصل 106 من ظاهرة الالتزامات والعقود، حيث ينص إن دعوى التعويض من جراء جريمة أو شبه جريمة تتقادم بمضي 5 سنوات تبتدئ من الوقت الذي بلغ إلى علم الطرف المتضرر الضرر ومن هو المسؤول عنه، وتتقادم جميع الأحوال بمقتضى 20 سنة تبدأ منذ وقت حدوث الضرر. إذن 5 سنوات منذ المعرفة بالضرر، و20 سنة منذ وقوع الضرر. في حين التقادم في المادة الجنائية في الجرم الجنائي فسوف يأخذ 3 فصول. أولا عندما نتكلم في القضايا الجنائية فالتقادم هنا يعني الدعوة العمومية تتقادم ب15 سنة منذ ارتكاب الجريمة، في حين تتقادم الدعوة العمومية ب4 سنوات في كل ما يتعلق بالجنح، وتتقادم بسنة واحدة في كل ما يتعلق بالمخالفات. Donc en matière criminelle, la prescription est de 15 ans. En matière délictuelle, de 4 ans. Et en matière contraventionnelle, c'est de 1 an. إلى هنا أعزائي الطلبة أشكركم على حسن تتبعكم وحسن إصغائكم، وأقولها والله شاهد على ما أقوله: لا شيء يعوضنا عن طلبتنا ومدى تجاوبنا وتفاعلنا معهم داخل المدرجات. شكرا، وإلى الحصة القادمة في الأسبوع القادم إن شاء الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة، لحفظ هذا البلد وجعله بلدا آمنا ومعافيا